هذه normal تاع مدريد. هذيك normal. وحدك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زبائننا الكرام، نعتذر عن انقطاع البث، خوتنا راهم كثروا لنا ال signal وذاك الله غالب تكوبانا ال live، سامحونا برك ماهيش بيدينا. خوتنا الله غالب راه تكوبا ال live ماهيش من عندنا. خوتنا طلعوا معنا وكثروا لنا ال partage، ربي يحفظكم ان شاء الله. ورياجيونا غير بالقلوبه، راهم يسينياليونا في ال live. قصير خوتنا راهم يسينياليو في ال live، طلعوا لنا ال live ربي يحفظكم ان شاء الله. راه تكوبانا وحده من عندهم. والسلام السلام عليكم السلام. خوتنا نزيدو نذكركم رانا متواجدين في ولاية سطيف. عندنا جوج محلات، المحل الاول في بوعروه او فاصل وكالة موبيليس هاي سكرت بركة، تلقاو الجيزي تجيو طالعين معاها يجيكم عمكم الزغبي على la gauche، وتلقاونا في اللاندريولي امام l'arrêt تاع عين طريق فوق ماليزيا تحت ال rond-point تاع باب بسكره. المحلات راهم غنية على التعريف، ما كانش اللي ما يعرفهمش، سقسي برك يدلوكم عليهم. بارطاجوا لنا، خلي العرايس، خلي البنات اللي رايحين يتزوجوا كذا، اللي راح يفرش دارو وحل جديد حيرت له منين يشري moins cher prix مليح سلعه بضاعة كذا من هي كذاك مصطفى. دلوهم علينا، نتوما نتهلاو فيهم وحنا نتهلاو فيهم ان شاء الله بربي. بارك الله فيكم وربي يحفظكم ان شاء الله. خوتنا نزيدو نعتذر على الانقطاع تاع البث، راهي ماهيش من عندنا البث، راه كل يوم تاعنا فيه ال signal. كثروا لنا ال partage ربي يحفظكم. زوره 5 pièces دير 720 الاخت، ولي ال live تاع البارح دوك تلقاي. زرابه تاع الصالو كاين هذه تاع 4.5، 4 على 2.5. خوتنا روح نبداو لهم مصطفى. خوتنا دخلتنا هذه descente de lit، حاجة top هذه، اصبر شوف هذه بال brillant محفره، الشعرة تاعها الخشينه هذيك ماشي هذيك، جايك شغل تقول orthopédique. ما شاء الله السلعة ما شاء الله، نعت لهم تشوف بالبياسه هذه من الكبيرة من الوافيه. خاوتنا هذه خاوتنا وحده ما تقول لي غالية والله كذا، هذه اللي تحب الليكس تاع الصح، هذه حاجة ليكس اللي بزاف يديوها العرايس واللي وهكذا، واحد يحب chambre تو يقلشها bien يدير لها حاجة ليكس. هذه 750 كيما راكم تشوفوا، هذه 750 الكيل تاعها متر على مترتين و35 الكيل تاعها، هذه من الكبيرة تقولها tapis chambre 750 سلعه لوزي. هاهم les couleurs تاعها خاوتنا، شوفوا الشعرة تاعها نزيدو نعطيكم. هذه مش كيفها مصطفى، هذه مش كيفها، وين راهي ما حليتهاش كلها بكري كاين مالا حبه برك. راك غالطه مصطفى، هذه مدريد. هذه قد درت لها 480، هذه 480. هذه خاوتنا سامحونا ما حليناش les couleurs تاعها كامل، هذه راه فيها les couleurs من بعد نصوروهم ونبارطاجيهم في la page. سامحونا خاوتنا. دخلتنا هذه كيفها وقدها شني في الشعرة ناقصه شوية، هذه 480، هذه قدها متر على مترتين و35، فيها زوج طابيات صغار، 480 فقط، راهي متوفرة في المحلات الاثنين. خاوتنا اطلعوا معانا. هذه كيما الاولى، هذه كيما الاولى، هذه تاع 750، تخلطوا لك مصطفى. هذه 750، هذه 700، هذه 400، خلطتهم مصطفى ما عرفتش. هاي هذه الرياض 480، هذه مارسين، هذه الرياض، هذه 480 كما راكم تشوفوا 480. هذه مارسين الرياض 480، متر على مترتين و35 مع زوج طابيات صغار 480. ودخلتنا هذه في تاع العرايس خاوتنا، هذه زوج طابيات صغار مع tapis تاع متر و60 على مترتين و30 هكذاك مصطفى. هذه ب les descentes de lit شحال؟ هذه 650 خاوتنا، راهي متوفرة في المحلات الاثنين 650. مرحبا بكم، يعطيك الله يبارك. سلعة وسومة. الزباين تاعنا يعرفوا وين يروحوا. ربي يحفظك الاخت. 650 فيها البوردو وفيها ال gris وفيها البيج، فيها trois couleurs برك. هذه فيها غير trois couleurs. متر و60 على مترتين و30. هاي خاوتنا محفرة بالسلك منا من هي تاع عرايس. متر و60 على مترتين و30. descente de lit تاعها جاية في ال rond. ربي يعاونكم ويبارككم في رزق. الله يبارك فيك الاخت، ربي يحفظك ان شاء الله. خاوتنا دخلتنا هذه ال fin تاع chambre، هذه في ال fin في الرقيقة خلاص. الرقيقة يعني مش مثل تحت تاعها، مش من الخشينه، هذه خفيفة. وشني الشعرة تاعها مرطبه هذيك، هاي ما تنحاش هذه. هاي هذه خاوتنا ما تنسل ما والو، هذه حاجة مليحة. هذه 520، هذه من qualité مليحة تاع عمي tapis d'or 520. نعتلهم les couleurs تاعها. هذه فيها متر و50 على مترتين. كاين تاع الصالون الاخت، رانا نطلقوا واش جبنا جديد. تاع الصالون كاين، تاع ال chambre كاين، تاع ال hall كاين، تاع الكوزينة كاين، les tapis كامل كاين، les modèles كامل كاين. تفضلي الاخت المحلات، نتهلاو فيك ان شاء الله. شوف كادر تاعها هذه، الله يبارك كيفاه ما شاء الله. سلعه لو زيدي خاوتنا، سلعه ما شاء الله. 520، متر و50 على مترتين. هاي ال noir تاعها بال gris، ها كيما راكم تشوفوا خاوتنا. هذه ال beige بال marron. اني يعجبني ال dessinateur تاعهم خويا، ي varier les couleurs، عجب ما يديرش ال rose مع الروج مع ال vert، يعرف ايه. هذه في ال Versace ال beige بال marron. ايه هذه خوتني عندنا ال tapis كبير تاعها، شحال درنا له ريماس الكبير؟ 970. هذه خاوتنا في الميلودي محفرة في الخفيفة بالسلك gris بال noir بال blanc، هاي محفرة وبالسلك. هذه سلوكي تاع chambre، متر و60 على متر و65. هذه خاوتنا متر و65 على مترتين و30. هذه في ال fin كيما راكم تشوفوا. ها خاوتنا متر و65 على مترتين و35. 700، هذه مش 780 يا مصطفى، 580. اليوم وقيلا مصطفى صايم صابرين. هذه 580. الكبيرة تاعها دير 780. الكبيرة تاعها دير 780، هذه 580 وفيها les couleurs. زيد هذه ال noir بال gris، هذه ال gris مخلطة بال noir. ها كيما راكم تشوفوا متر و65 على مترتين و30، متر و65 على مترتين و30. هذه سلعة ليكس خاوتنا، هذه سلعة ليكس. زيد نعت خاوتك هذه في البوردو خاوتنا متوفرة البضاعة. نزيدو نذكركم رانا متواجدين في ولاية سطيف، داخل ولاية سطيف، داخل ولاية سطيف رانا متواجدين في ماليزيا، في لندريولي امام ال marché تاع ماليزيا، ومتواجدين في بوعروة فوق وكالة تاع جيزي. رانا نجيوكم على la gauche. خاوتنا البازارة تاعنا راهي غنية عن التعريف، ما كاينش اللي ما يعرفهاش. سقسيوه الناس برك يدلوكم، تسقسي البوليسي يقول لك، تسقسي الشعبي، المواطن، الراجل، المرأة، ما كاينش اللي ما يعرفش المحلات. سقسيوهم برك يدلوكم على المحلات تاعنا. هذه 580. ايه راكم تشوفوا ال dessinateur هذا خويا يتقن صح. انا عجبتني البضاعة هذه، عجبتني تاع صح ما شاء الله. خوتنا هذه اللي عنده صالو كبير بزاف ويحب يدير له tapis حاجة مليحة زعما هكذا يتهلا فيه، مش طروادي والله تاع عريس تاع موما هكذا كذا. هذه فيها 4 مترات كيما راكم تشوفوا على 2.5. هذه ما تخلصهاش كيف تمشي. خوتنا في ال qualité المليحه، شوفوا التحفار تاعها مش جاي لداخل، جاي خارج لبرا. ها هذه من ال qualité المليحه، مش. مصطفى جبنا les couleurs ال bordeaux تاعها، درتهم، درتهم الكل. هذه 4 مترات على 2.5. نزيدو نذكركم خاوتنا، هذه 4 مترات على 2.5، وهذا هو ال tapis الكبير خلاص اللي عندنا. كان كاين مصطفى تاع 7 ولا ما كاش؟ ما خدمناش مرة، jamais خدمنا. 4 على 2.5، 1500، 1,500,000 في ال tapis fin. هذه 4 مترات على 2.5، ومتهزيها وحدك normal madame، بلا ما تعيطي للراجل و déranger يه، خليه يدومن ولا يروح يخدم ولا. هذه وحدك تهزيها، هذه 1500. زيدو نذكركم خاوتنا، 4 مترات على 2.5، هذه من الكبيرة خلاص، 1500 فقط، 1,500,000. راهي متوفرة في المحلات الاثنين وفيها بزاف ألوان. نزيدو نذكركم خاوتنا، رانا متواجدين داخل ولاية سطيف، عندنا زوج محلات، المحل الأول في لاندريولي، المحل الثاني في بوعروة. الأرقام تاعنا راهي متواجدة في الصفحة، أي حاجة اتصلوا بنا خاوتنا. هذه في البوردو، هاي كيما راكم تشوفوا الكادر تاعها، سلعة ما شاء الله، سلعة لوزية هذه. هاي هذه هي الأخرى مصطفى، ها روح تشوف، نعتو لهم les embrasses تاع ال rideau. هذا خل تشوفها مصطفى، نحي لي ال sac هذاك تاع الاميرات راه فيش عندي. خاوتنا les embrasses عندنا بزاف les modèles و les couleurs. هذا كيما راكم تشوفوا، ها زويجه تاع ال cache-rideau 35,000، وفيه les couleurs، ها فيه ال bleu، فيه ال rose، فيه ال marron، فيه ال gris، فيه ال blanc، ها كيما راكم تشوفوا فيه ال bleu، هذه فيه البوردو. هذه خاوتنا زويجة 35. هذه البيج، هذه شنو couleur؟ Orange. هذه orange. Orange مش بليش. هذا هما les couleurs، هذا زوج ب35. دخلنا المساك هذا بحال تشوف، بحال doré، تشوف مصطفى بحال doré تاعو حلو، خلي الفريسه في المخادر. راني جاي خاوتنا هكذا زويجه هكذا، ها كيما راكم تشوفوا زويجه هكذا، اصبر تصفى هكذا ب60 قداه، زوج ب60. ها فيه ال doré، فيه l'argent، هاي ال doré تاعو وهاي ال argent تاعو، فيه بزاف les motifs. هذا راه زوج ب60، زويجه ب60. عندنا هذا الموديل، هذا زويجه ب30,000 كيما راكم تشوفوا، فيه البوردو، فيه ال gris، فيه ال doré، فيه البيج، فيه ال gris، فيه ال noir، فيه ال rose، ها ال noir تاعو خلي الزباين يشوف. وعندنا هذا ب20,000 خاوتنا، هذا في ال rose، في ال marron، في البيج، في ال noir، في ال mauve، les couleurs كامل راهي متوفرة خاوتنا، هذو les couleurs كامل راهي متوفرة. عندنا ال matelas، دخلنا couvre canapé هذا اللي درنا لكم عليه ومازال متوفر 150,000 خاوتنا. عندنا هذا 100,000 كيما راكم تشوفوا، 100,000 فقط، لا 140 لا 130 لا والو. عندنا هذا 100,000، هذا تاع البربير 100، فيه les couleurs، فيه الالوان والاشكال، 100,000 خاوتنا. مرحبا بكم. هذا مصطفى نعطي لهم المخدة خاوتنا. ها البساط راه متوفر، هذه نطناف حاجة مليحة، هذه qualité مليحة. هذه شنو هي؟ هذه هي، ها بحال تشوف بحال من l'emballage تاعها خاوتنا. هذه من ال qualité المليحه، هذه مورا، هذه qualité بزاف مليحة. ها سيليكون الداخل من كذايا، سلعه لوزيه اللي خاوتنا. هذه ادي ارقد الصباح راقد، انا ناصيريك بلي ما تنوضش تخدم. ما تخدمش نجي نعطيك سبت هذه. شفت مالا غدوه تجيبها قلبها. هذه 100,000 خاوتنا، 100,000. هذه تاع l'Espagne، هذه مورا تاع l'Espagne، هذه 90,000، 90,000 فقط، 90,000. روح زيد نعت لي واش عندنا الخدعه. عندنا تاع 50. روح نبداو بالكبار قبل ومن بعد نجيب. ها تاع 75، تاع هذيك تاع 130. يعني هذه 75. خوتنا المخدة عندنا بزاف les modèles. ها هذه فيها واحد 2 كيلو هكذا، هذه من ال qualité المليحه، محال تهبط هذه. ها كي تتحل خوتنا كيف تولي. Bon الله يبارك orthopédique. هذه سيليكوني الداخل، سلعه ما شاء الله. هذه 75,000 خاوتنا، هذه 75,000 خاوتنا. نزيدو نذكروكم البضاعة هذه متوفرة في المحلات في زوج. عندنا هذه شحال قلبناها؟ هذه 100,000. هذه اللي يحب العالية، هاي خاوتنا كيف جاية. هذه اللي يحب العالية، هاي المحلولة، هاي يحب حاجة عالية ما يحبش واطية والله تهبط ليه ليه والله. هاي محلولة كيف تجي، هاي كيف تجي خاوتنا. التريكوتي تاعها تاع l'Espagne هذاك qualité مليحة، مش هذاك الكتان تاع الدراك تحط راسك تتقطع. هذه من qualité مليحة 100,000 خاوتنا. هذه تاع عمكم الزغبي، هاي يطير عمك الزغبي، ها وخدم مدراها وخدم ماليك، ها وخدم tapis، كلش يتهلا فيهم. رانا متهلين في الزباين، نجيب لكم غلوز. هذه شحال درنا لها؟ هذه 120. هذه 110 برك، نقبها 110. 110. هذه 110. زيد اعطيني العالية هذيك. لا هذه كيف يقولوا لها؟ médical زعما. اي normalement médical. سي اللي جابها لنا هذه médical، هذه اللي عنده رقبته توجعو والله. هذه 130. هذه في ال qualité المليحه خاوتنا. حل تشوف الحبة اللي تشوفها حل. هذه médical خاوتنا، هذه باذن الرحمن ترقد عليها تحبس رقبتك. ها خاوتنا هذه qualité بزاف مليحة. نحي تشوف هذه نعتها هنا. ها هذه كيما تاع les hôtels 5 étoiles. ها سيليكوني الداخل، ها سلعه ما شاء الله. ها راكم تشوفوا خاوتنا، هذه مش la ouate، هذيك la ouate تحط راسك يومين ثلاثة تبدا تهبط. هذه médical، هذه 130. زيد هات لي تشوف المخدة. كانت نعتها تاع 20 50 نعتها. ها زيد عندنا هذه خاوتنا 50,000. حل تشوف من l'emballage، هذه 50,000 تاع 60. هذيك خلاص في دخل جديدة 60. هذه 50,000 خاوتنا، 50,000 خاوتنا. المخدة فيها بزاف انواع وبزاف les modèles. La couleur ما تهمش، من بعدك دير لها غلاف. Les modèles لازم تجي وتخير انت. هذه في الواطيه، هذه هاي دوك تحلها ما تطلعش بزاف، حاجة مليحة بزاف. بصح اللي ما يحبش العالية تجيك شغل واطية شوية كيما انا هكذا ما نشتيش المخدة العالية. عندنا العالية الواطيه. هذه 80,000 فقط، هذه 80,000 مخده. عندنا خاوتنا عندنا من 20 وطلع، عندنا هات المسند. هات عندنا المسند، اللي يحب المسند الثاني تاع العرايس ديال العرايس يا اخي. يعني عندنا كلش حنا كيما المصاحبيه كي تعرف. ها خاوتنا عندنا هذا يدير 120. هات الحبة رولي بدا فيه كيل، فيه 160 خاوتنا. هذا مسند فيه 160 ومن la qualité المليحه ما تحلش. نعتها لهم هكذاك. هذه rouleau خاوتنا. كاين عرايس يحبوا يديو المسند بصح يجينيهم كيعود محلول هكذاك مفتوح. خاوتنا جبنا لكم الموديل هذا يدير 140 و qualité tricoté تاعو في المليح. هاو يتفرق في ال tricoté ويتفرق في l'emballage، qualité مليحة. هذا 140 خاوتنا، 160. نزيدو نذكروكم 160. ولا عاد راكم باغيين الكيل تاع 180 180 ولا 140 نقدروا نوفروه لكم 160. زيد واش عندنا خليل؟ هات لي هذيك ال rouleau هذيك الماطه شتها 110. ما تقلبش سلعه خاوتنا. البضاعة راهي متوفرة بقوة. البساط ها دخلت تاع 6 سنتيم ندير دوك نعطيه لكم. ها تاع عمك الزغبي هذه ثاني. ها مخده تجي كي الكابة هذه. ها هذه هايلة مليحة، جربتيها؟ هذه تمشي الله يبارك. حل تشوف، حل اجبد، حل خالتك ماهيش هي. هذه خاوتنا شحال هذه؟ هذه 110 فقط. 110 فقط، 110. ها خاوتنا المخدة ثاني ال tissu تاعها يلعب دور. اللي عاد دايرين qualité عينه غير ما كان تشريها، لازم ال tissu يكون qualité مليحة بزاف من ال tricoté الغالي هذاك. قالت لك عايش كوينين المخدة orthopédique المخيره. دوك اختي لا عدتي حابة حاجة عالية كاينه تاع 130 هي المخيره، حابة اللي ماهيش عالية كاينه تاع 75 تاع 90، فيها بزاف les modèles. هذه 110 كيما راكم تشوفوا. خاوتنا دخلنا البساط، معاك كي تشوف البساط هذو خالي دوك ادخل عاود باليهم ما باه ما يتوسخوناش، يجيو الزباين يلقاو البضاعة نقية. ها خاوتنا دخلنا هذا البساط، ها 6 سنتيم تقولوا ما ربي يبارك. انا وسخفت عليه ديت منه والله غير ديت منه. ايه هذا خاوتنا صدق راي الناس كامل تدي فيه، واحد مش كنا منه. هذا الساعة فيه 70 على متر و80، العلا تاعو 6 سنتيم، يديو فيه الاولاد اللي رايح عنده trajet كذا على بالك لو يترو هذا تقدر تعطيه بال تعقدو وتديه، واحد ديرو في الكامي، واحد في ال chambre، واحد في الخدمة. راك شيخ ما ديروش الخدمة تاع خالي. دير في الخدمة. ايه sinon تولي ترقد لنا. هذا 150 خاوتنا، راه متوفر في المحلات الاثنين وبقوة. عندنا الماطله، هات لي تشوف الماطله تاع هذه تاع 420. هذه orthopédique، هذه orthopédique، هذه 80 على متر و90. 80 على متر. ها العرض تاع خاوتنا مخدة الماطله orthopédique راهي 18، بهذا السفيف هذه تحسب بها، هذه 18. هذه نعتنا لكم الموديل بك الماطله اي عندنا اللي فيها les prix، تدخلوا الباجات تلقاو les prix. هذه l'orthopédique les prix تاعها من 650 حتى 2 ملايين واش. وعندنا هذه ماطله divan، قد العرض تاع هذه 65 على 180، 65 على متر و80. ها ماهيش double face، face واحدة ولا هذه 65 على متر و80 420 فقط، و90 على متر و90 عنده اسامة الفوق، حنا ما عندناش. غدوه ان شاء الله تدخل. خاوتنا واش نقول لكم، هذا واش عندنا بضاعة اليوم. العشية راهي تزيد تدخل سلعه باذن الله، نزيدو ندير لكم live. كثر خيركم، بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة اللي بارطاجيتو ال live، يعطيكم الصحة بارك الله فيكم. واش نقول لكم، شكرا على حسن المتابعة. انتظرونا، بضاعة راهي داخله بقوة العام هذا باذن الرحمن. ما كانش اللي ما تجهزش وما يفرش دارو، اسعار لا مثيل لها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.